قررت باش نمشي لباريس. I'm in Paris. Bonjour. Oui. Garçon. فرنسا نحبها برشا، هذاك علاش اول حاجة حبيت نمشي لها هي باريس، ومن بعد تعديت على ايطاليا. ما نعرفش نحكي بال italien، هذاك علاش ما حبيتش نقعد فيها. Lasciatemi cantare. C'est bon، مشيت لفرنسا وتو قلت خليني نمشي نعمل دورة في مصر، نكتشف الاهرامات، نشوف فرعون، خير ما نقعد نستنى روحي في فرنسا، ما نحبش. حلو يا حلو، حلو يا ما شربتش من ليلها، جربت تغني، جربت في عز ما تحزن تمشي في شوارعها وتشكي لها، ما مشيتش بدور. تعديت لاسواقهم، راهو عاملين جو في السوق، اللي يغني يغني، اللي يشطح يشطح، يبيعوا برشا ملابس رقص و des trucs antiques. جيت لتركيا بالذمة على ال glace نتاعهم. Tüm dünya alem duysun. Dilerim Allah'tan ömrüm kollarımda son. تو باش نتعدى على المغرب وعلى الصين. المغرب سكرت، الله غالب، يرقدوا بكري المغاربة. تو جيت للصين، نعمل بكم دورة في الصين. بعدين جيت للصين قلت خليني نجرب حاجة ناكلها. خذيت مقارونة بالدجاج وحاطين فيها شوية فلفل وطماطم وبصل، اما تحسها حلوة ال pâte متاعهم، اما بنينة عجبتني. لين جيتها بالذمة على قد ما تغلبوا عليا الافلام الهندية surtout في الشطيح، قلت خليني نشوف الشطيح متاعهم en réalité كيفاش. مخفهم مبدعين في الشطيح. هيا تو قلت نتعدى لاسبانيا، زاد نحب نشوف ال danse متاعهم. يهبلوا، اكثر danse شخت عليها هي تاع espagnol، ومش عاديين. مازال نهار طويل، كملوا صدقوني ميسالش. تعديت لسانتوريني، والله ما بديتش برشا على سيدي بوسعيد. بوسعيد متاع تونس احلى واحلى، غير هما يحبوا الكفار. هكا هو كملت الدورة متاعي. هذا بوليفارد وورد في السعودية، ما مشيت لحتى بلاصة. ال zone متاع البوليفارد فيها 10 بلدان. ال but متاعهم انهم يعرفوا السكان متاعهم على ال culture، على ال tradition. تونس والجزائر وليبيا ما فماش. ماني حبيت نوريكم تونس البية العزيزة، تونس العزة والشهامة والفخر والحب، الخضراء يا مهد السلام. كيف تجي لتونس لازمك تجرب الطبق الوطني التقليدي متاعنا اللي هو الكسكسي، انواع واشكال، بالدواره، باللحم، بالحوت. جربت الكفتاجي ولا التسطيره ولا اللبلابي، خلي عاد كان تجرب الفريكاسي والشاباتي. تونس ما عادش تتحرك منها، وعندنا برشا برشا بلايص مزيانين. اصلا تونس الاولى كافضل وجهه للزيارة في البحر الابيض المتوسط. وانت اللي تتفرج في الفيديو، شنو اكثر بلاد تتمنى باش تمشي لها؟